السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد وشرح جديد. النهاردة هنتكلم عن التطبيق اللي الفترة اللي فاتت كان ترند بعد التحديثات اللي نزلت، تطبيق التليجرام. فأنا هتكلم النهاردة عن 15 ميزة تقريبا خطيرة، أنا بعتبرها من يعني ميزات سحرية في التطبيق. إن شاء الله يعني هتخليك تستخدم التليجرام دوت كتطبيق أساسي للمحادثة بتاعتك. يعني هو انا بعتبره بصراحه هو حاليا بقى اصبح حاجه اساسيه ما تقلش عن الواتساب، اللي هو طبعا واخد اكبر شهره منه بكتير. لكن هو النهارده التليجرام بعد ما اقول لكم الميزات الموجوده فيها الخرافيه اللي فيه دوت، محدش هيستخدم تطبيق مراسله غير التليجرام. ان شاء الله هنبدا الشرح على طول بدون ما نضيع وقت. طبعا في حاجه حابب اقولها لكم الاول عن التطبيق، ان اول ميزه طبعا في التطبيق ديت اللي هي بتعتبر ميزه ممتازه مش موجوده في الواتساب طبعا، انك تقدر تشغل التطبيق على اي جهاز في نفس الوقت غير الواتس. يعني طبعا الواتس طبعا لو انت نقلته او يعني حملت التطبيق بتاعك الواتس على جهاز تاني، فبتضطر ان انت بيخرج من الجهاز اللي هو اللي قبل كده. يعني ما ينفعش الواتساب تشتغل عليه من جهازين في نفس الوقت، ولكن التليجرام يدي لك الخاصية دي. يعني دي حاجة طبعا جميلة طبعا، ان انت تقدر تشتغل على التطبيق بتاعك من موبايل او من كمبيوتر او من موبايل تاني، سهل جدا يعني. الميزة اللي بعد كده في التليجرام طبعا ان الملفات والشات بتتسجل مش على الجهاز نفسه. المحادثات والوسائط وكل الحاجات دي بتتسجل يا جماعة على سيرفرات مش على الموبايل. يعني السيرفرات دي يعني تقدر بعد ما تشيل التطبيق ترجعه تاني، تستعيد التطبيق من اول وجديد. يعني من محادثاتك زي ما هي وكل ملفاتك اللي انت بعتها موجودة زي ما هي على التطبيق. طبعا يعني دي حاجة ممتازة طبعا. وأحب أقول لكم برضو إن تطبيق التليجرام يعتبر من أأمن التطبيقات في التشفير والخصوصية بتاعته. يعني يعتبر أقوى كمان من الواتساب بمراحل. وده طبعا بسبب طريقة التشفير اللي هو بيتبعها، في إنك أنت تبقى مطمن جدا إن مفيش تجسس على محادثاتك، أو ملفاتك تبقى آمنة جدا على سيرفرات آمنة زي ما قلت لحضراتكم. الميزة الثالثة يا جماعة هنبدأ فيها إن شاء الله، اللي هنبدأ شرحنا فيها دلوقتي، إنك تقدر تعمل تعديل للرسالة حتى بعد ما بعتها. معروف جدا إن أنت بتبعت الرسالة ما بتقدرش تعدل عليها، خلاص الرسالة راحت. تقدر تحذفها ولكن ما تقدرش تعدل عليها. ودي موجودة ميزة خرافية موجودة في التليجرام. لو فرضت إن أنا هبعت رسالة مثلا السلام عليكم مثلا، خلاص أنا بعت الرسالة واستقبلتها على الحساب التاني او الصديق اللي انا بعت له خلاص الرساله. طيب انا عايز اعدل بقى على الرساله، تقف على الرساله كده بعد ما اتبعتت وتنشطها كده. تمام. في هنا فوق قلم اهوت، لو دوست عليه كده هيبدا يقول لك تعديل الرساله. تبدا تمسح اللي انت عايزه مثلا، ونبعت الرسالة تاني. هتبقى هي نفس الرسالة اللي انت بعتها من شوية اهيت، اتعدلت بدون ما اللي قصادك او صديقك يقدر ياخد باله ان انت غيرت حاجة. ودي طبعا حيلة يعني يعتبر مش موجودة يمكن في اي تطبيق تاني، ما افتكرش انها موجودة في تطبيق تاني يعني. فميزة خرافية طبعا انت تقدر تعدل الرسالة بعد ارسالها. الميزة الرابعة اللي معانا النهاردة، انك تقدر تعمل جدولة للرسالة. يعني تقدر تبعت الرسالة بدل ما ابعت الرسالة دلوقتي وادوس على طول ارسال، وممكن توصل للصديق بتاعي دوت او صديقي دوت ما يكونش متصل، وانت عارف ميعاد معين بيبقى موجود، او يعني مش عاوز تعمل له ازعاج في وقت معين، وانت عارف ان الوقت اللي انت عايز تبعتها له في وقت معين يعني. فبتدوس باستمرار على علامة الارسال، بيطلع لك قائمة كده فيها كلمة جدولة الرسالة. لو دوست على جدولة الرسالة كده، تقدر تختار اليوم اللي انت عايز تبعت فيه الرسالة زي ما انتم شايفين، والوقت اللي انت عايز تبعت فيه الرسالة. تمام زي ما انتم شايفين كده، وبالدقايق. يعني دي الساعة بنظام ال 24 ساعة طبعا. تمام اهوت. لو ممكن تكتب ارسال عندما تختار ارسال عندما يصبح ياسر متصلا مثلا، لو دوست عليها كده هي خلاص هتوصله لما يكون متصل. لو انا رحت بقى على الصديق اللي انا بعمل عليه الاختبار دوت وفتحت كده بقيت متصل، جت الرسالة
خلاص كده الرساله جت بدون ما اعمل اي حاجه. تمام. ميزه ممتازه طبعا موضوع جدوله الرسائل، ودي طبعا ميزه مش موجوده اعتقد في اي تطبيق محادثه تاني. تمام. طبعا انا بعت في ميزه تانية برضو، لو انت الميزه الخامسه، لو انت حابب تبعت رساله بدون ما تعمل صوت عند الشخص اللي انت بتبعت له يعني، او صديقك يعني. يعني وقت ما يحب يدخل هتقوم طالعه الرساله، هيشوف انها اتبعتت في الوقت اللي انت بعته عادي، مفيش مشاكل. لكن انت مش عايز يظهر الصوت اللي هو الاشعار بتاع الرساله بتاعتك يعني. فبتعمل ايه؟ بتدوس على الرساله كده وتكتب برضو، وتدوس باستمرار على علامه الارسال، وتدوس على ارسال بدون صوت. لو دوست كده خلاص هي كده راحت عندي اهيت، لكن ما ادانيش اشعار بيها يعني. تمام اهوت، هي وصلت خلاص عند الصديق اهوت، ولكن بدون صوت. الميزه السادسه ميزه رهيبه طبعا، هي موجوده في الانستجرام عشان برضو للمعلوميه، ولكن الانستجرام تقريبا يا جماعه هو اللي واخدها من التليجرام، مش هي الاساس يعني. لو انت عاوز تقدر، لو عاوز تبعت صوره تقدر تحدد وقت معين للشخص يقدر يشوف الصورة لمدة معينة انت بتحددها، وبعد كده تتحذف اوتوماتيك. تمام يا شباب. تقدر تعمل ده ازاي؟ هنشوفها مع بعض دلوقتي. نقدر نعمل التدمير الذاتي للرسالة بعد مدة معينة ازاي؟ ان احنا نختار ان احنا هنرفق صورة مثلا، وليكن ديت. بيطلع لنا شريط تحت كده اللي فيه الارسال، وجنب منه على طول علامة الجدولة دي. لو دوسنا عليها كده هتلاقي عداد اسمه عداد التدمير الذاتي. بتقدر تختار الوقت معين اللي انت عايز صديقك يشوف الصورة دي، وبعدها تتمسح اوتوماتيك بدون ما هو يتدخل، او بدون ما انت تعمل اي حاجة او تمسح، وتعمل تمام، وتعمل ارسال. فانا هبعت الصورة اهوت للصديق المفترض اللي انا عامله اهيت. طلعت لي الصورة، صورة ذاتية التدمير زي ما انتم شايفين. بفتحها كده وبرجع تاني بيعد اهوت زي ما انتم شايفين يا جماعة العداد او المؤقت اللي انت اخترته، وهيبدأ يحذف الصورة اوتوماتيك. ده طبعا خاصية في منتهى الجمال وخطيرة يعني، بصراحة انا بعتبرها في حاجة يعني ممتازة جدا. تحافظ برضو على خصوصياتك لو انت عايز تبعت حاجة معينة لوقت معين، وتقدر تدمرها بعد فترة معينة. الميزة السابعة اللي عندنا يا جماعة، اللي هي خلت التليجرام ده ترند الفترة اللي فاتت طبعا، وهي موضوع الاشخاص القريبين منك. تقدر تفعلها او تلغيها زي ما انت عايز، وتقدر تخلي اسمك بس اللي يظهر، او اسمك ورقمك مع بعض. طب ازاي الموضوع دوت؟ لو دوسنا على الثلاث شرط اللي فوق اللي على الشمال دول، هنلاقي نجيب الاعدادات، اسف جهات الاتصال، قصدي جهات الاتصال. هنلاقي في حاجة اسمها البحث عن الاشخاص القريبين. هندوس عليها كده. طبعا هيطلب منك ان انت تسمح له بالوصول للموقع بتاعك. هندوس سماح طول الوقت. بدأ يظهر لك كل الناس اهوت. انت بقى كمان تقدر تفعل ان انت تظهر في الموضوع ده او لا. لو ضغطت على اظهار نفسي اللي هي اول حاجة دي، هيقول لك اظهار ملفك الشخصي. هيتمكن المستخدمين القريبين منك من مشاهدة ملفك الشخصي وارسال رسائل ليك. وطبعا ده يقدر يساعدك على ان انت تعثر على اصدقاء جدد، اللي هو الموضوع اللي خلى التليجرام ترند الفترة اللي فاتت يا جماعة. ميزة ممتازة طبعا، ولكن انت تقدر تستخدمها زي ما انت عايز بالطريقة اللي تريحك انت يعني. تمام. دي بالنسبة للميزة السابعة. الميزة الثامنة يا جماعة فيها برضو شوية حركات كده يعني تحفة بصراحة، جميلة. اللي هي تعديل اعدادات المحادثة ولونها وشكلها. يعني انا دلوقتي عند الشخص اللي هو الصديق دوت، بنروح على عايزين نغير اعدادات المحادثة، بندخل على الاعدادات، وندخل على اعدادات المحادثات. تقدر تغير بقى اللي انت عايزه كله، النمط والشكل، حتى اول حاجة ده حجم الخط. تمام. تقدر تغير الخط بتاعك، تكبره حجم الخط او تخليه زي ما هو. تقدر تغير خلفية المحادثة بالحاجات الجاهزة ديت. تحت اهو تغيير خلفية المحادثة، لون النمط. تقدر لو اخترت النمط الليلي بدأ يغير معاك النمط، خلاه الاعداد اللي هو الدارك مود دوت، او مظلم بيتغير طبعا زي ما انتم شايفين النمط بتاع المحادثة، او نهاري. تمام. او التقليدي الوضع العادي. تمام.
برضو فيها اعدادات كتير. انت الناس بقى اللي بتحب تعمل حركات بقى في المحادثات بتاعتها وكده، فدي حاجة هم هنسيب لهم هم اللي يختاروا ويعملوا الاعدادات بتاعتها زي ما هم عايزين. لكن هي اعداد او ميزة خرافية يا جماعة، يعني ممتازة جدا في التليجرام بصراحة. بالنسبة للميزة اللي بعد كده نمرة 9، الخصوصية والأمان. طبعا تقدر تتحكم في الحساب بتاعك تحكم كامل. لو دوست على الإعدادات كده ودخلت على الخصوصية والأمان، بتقدر تتحكم في رقم الهاتف بتاعك. يعني مثلا مستخدمين محظورون مفيش رقم الهاتف بتاعك تقدر تخليه من يمكنه رؤية رقم هاتفي مثلا تخليه الجميع أو جهات الاتصال بتاعتك أو لا أحد. فدي حاجة بترجع ليك أنت واختيارك أنت. من يمكنه إيجاد رقم إيجادي عبر رقم الهاتف اللي يقدر يبحث عنك عن طريق رقم التليفون بتاعك. لو ضغطوا أو كتبوا بحث عنك عن طريق التطبيق، ممكن يا تخليه الجميع أو تخليه جهات الاتصال بتاعتك بس. ودي برضو بترجع لرغبتك انت يعني. طيب، المستخدمون الذين يملكون رقما محفوظا في دليل عناوينهم سيتمكنون من رؤيته في التليجرام ايضا. اضافة استثناء، لو انت عاوز تقدر تغير انت الاعداد ده براحتك، دي حاجة بترجع لك انت. فدي طبعا بالنسبة للخصوصية دي اول حاجة اللي هو رقم الهاتف في اخر ظهور ومتصل، عايز تخليها الجميع او الكل يشوف اذا كنت اخر ظهور لك او متصل ولا لا. الصورة الشخصية برضو تقدر تتحكم فيها، مين يقدر يشوف الناس كلها ولا جهات الاتصال. تمام. الرسائل المحولة، مين يقدر يحول لك رسائل الجميع ولا جهات الاتصال ولا محدش يحول لك رسائل خالص. المكالمات نفس الكلام، لو مش عايز تستقبل مكالمات من حد تقدر تخليها جهات الاتصال بتاعتك او لا احد، محدش يقدر يتصل بيك نهائي. المجموعات نفس الكلام، ان محدش يقدر يضيفك في مجموعات غير اللي انت بتحدده اذا كان الجميع اي حد او جهات الاتصال بتاعتك. تمام. دي بالنسبه للخصوصيه والامان طبعا ممتازه. الامان طبعا في هنا اول حاجه اللي هي رمز القفل ديت، لو فعلتها هتكتب رمز ليك تقدر تدخل بيه كل لما تيجي تدخل على الجهاز بتاعك على التطبيق بتاعك يظهر لك الرقم بتاعك دوت. تاني حاجه التحقق بخطوتين، ودي حاجه طبعا يعني يا ريت الناس كلها تعملها. ان انت اللي بتحافظ على خصوصيه وامان الحساب بتاعك، ان محدش يقدر يفتحه من اي جهاز او اي مكان الا اما تفعل ميزه التحقق بخطوتين دي. لو دوست عليها كده وعملت تعيين كلمه مرور، هيطلب منك انك تدخل كلمه مرور للدخول بتاعك. لازم تكتب كل مره الرقم كلمه المرور دي. الميزه الاخطر بقى في موضوع الخصوصيه والامان يا جماعه الجميله قوي، موضوع حذف الحساب. طبعا هنا في تحكم بجلساتك على الاجهزه الاخرى. لو غبت عن حسابك لمده معينه تقدر تظبطها من هنا. انت غيبت لمده شهر او 3 شهور او 6 شهور او سنه، الحساب بتاعك بيتدمر اوتوماتيك وبيدمر كل حاجه عليه. وده طبعا من الخصوصيات والحاجات اللي انت لو حابب تنعملها دي حاجه كويسه جدا بتحافظ على خصوصيتك وامان حسابك يعني. بس يعني دي تعتبر هي دي اهم حاجه في موضوع الخصوصيه والامان اللي هو الميزه رقم 9 الخرافيه دي. الميزه رقم 10 اسف الميزه رقم 10 اللي احنا اتكلمنا عنها دلوقتي، اللي هي تدمير الذاتي للحساب بعد فتره غياب معينه. طبعا زي ما قلت لكم بتدخلوا عليها منين؟ من الاعدادات الخصوصيه والامان. ندخل على الاعدادات الاول خصوصيه وامان، وننزل تحت خالص نلاقي تحكم بجلساتك على الاجهزه الاخرى او حذف حسابي. لو ضغطت عليها كده هتختار المده اللي انت عايز حسابك يتدمر فيها لو انت ما غبتش، لو انت غبت عنه فيها يعني. طيب، في بقى ناس يا جماعه بيحبوا انهم يحفظوا حاجات زي ما قلت لكم كده، ملفاتهم، رسائلهم، اي حاجه انت خايف صورك تقدر تحافظ عليها عن طريق حاجه جميله قوي. لو شفتها يعني بصراحه مش موجوده على اي تطبيق. يعني الميزه دي بصراحه مش موجوده على اي تطبيق تاني، انك تقدر تعمل لنفسك محادثه خاصه بيك تحفظ فيها كأن انت صديق نفسك بالظبط. لو عايز تتكلم مع نفسك او تحفظ ملفات او صور او اي حاجه خاصه بيك، لو ضغطت على البحث هنا وتكتب كلمه الرسائل المحفوظه، هندوس عليها هتلاقيها طلعت اهيت. لو ضغطت اهوت اي رساله، هي بالظبط اكنك بتكلم نفسك بالظبط اهي.
تقدر تكلم نفسك وتحفظ على هنا كل حاجة انت عاوزها، وتضيف الصور اللي انت عايزها وتضيف مقاطع بتاعتك زي ما انت عاوز براحتك يعني. دي بالنسبة للميزة ال11. الميزة ال12 بقى لو عايز تبعت لحد صورة معينة، وليكن عايز اجيبها من جوجل، يعني مش موجودة عندي على جهازي لكن عايز اجيبها ابحث عنها من جوجل مثلا، يعني بدل ما اخرج من المحادثة وارجع اروح على جوجل واجيب الصورة، ممكن افتح يعني تكاية كده جامدة جدا بصراحة في المحادثة بتاعتك، انك تكتب علامة الاد، وبعد كده نكتب بيكتشر او BIC اختصار ومسافة. تمام. شوفوا يا جماعة بقى فتح لنا بحث كأنك على جوجل بالظبط. لو كتبنا مثلا اي حاجة، نكتب مثلا فيسبوك، فيس مثلا، طلع لك الصور، اي صورة وبجودة عالية جدا بشكل احترافي وحاجة في منتهى الجمال يا جماعة بصراحة. ولما ندوس على كده على علامة صح دي بترسل الرسالة عادي جدا لأي حد، وتقدر تبحث عن أي حاجة أنت عايزها. كذلك حتى على اليوتيوب لو بتدور على مقطع يوتيوب بتعمل برضو نفس الكلام، اد وبعدين يوتيوب، تكتب واي تيوب وبعدين مسافة، فتح لك برضو محرك البحث اللي هو تقدر تبحث عن أي فيديو أنت عايزه على اليوتيوب، أو فيديو معين لو أنت عايز تشوفه او تبعته او ترسله لصديقك. هنا تكتب اسم الفيديو اللي انت عايزه مثلا او القناة اللي انت عايزها، مثلا اسلامنا حياتنا اهيت. هنشوف البحث بتاعه وصل لفين، وكده بيبحث عنها دلوقتي. اي قناة او اي فيديو، شوفوا يا جماعة طلعنا لنا المقترحات، هي القناة نفسها اول حاجة، بعد كده بيقترح لك الفيديوهات الموجودة على القناة. تمام. وتختار الفيديو اللي انت عايزه، لو دوست عليه مثلا كده بعت للصديق بتاعك دوت الرابط بتاع الفيديو اللي انت اخترته، او ومعاه برضو اسم القناة، يقدر يفتح عادي جدا، يفتحه عادي جدا ويتفرج عليه. دي بالنسبة للرسالة للميزة اللي هي رقم 11. الميزة اللي بعد كده يا جماعة ازاي تقدر تسرع. واحد لو بعت لك رسالة صوتية وطبعا بيرغي كتير او بيتكلم كتير، فانت محتاج ان انت تسرع ال تجري او السرعه بتاعت تزود سرعه الرساله نفسها يا جماعه. يعني مثلا رساله زي ديت عايزين نسمعها مثلا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بيكم معانا. فاحنا بعتناها على الصديق اهوت اللي احنا اتفقنا ان احنا بنعمل معاه الاختبار. لو دوسنا باستمرار كده على الرساله، لو دوست عليها تشغيل كده بيطلع لي نافذه فوق كده جنبيها كلمه 2x. لو دوست على 2x دي بيسرع السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم. الصوت بتاعه بيتغير تماما يعني، وبتقدر تسمع رساله بسرعه اسرع من العاديه بتاعتها يعني. الميزه اللي بعد كده يا شباب ان انت تقدر المكان اللي انت بتبعت فيه رساله صوتيه دوت لو ضغطت عليه ضغطه كده بيقلب على انك تقدر تسجل فيديو قصير يعني. لو دوست كده بترجع على وضع تسجيل الصوت. لو دوست ضغطة بتقدر تسجل باستمرار. لو دوست باستمرار كده بيبدأ يسجل فيديو. تمام يا شباب، زي ما بتسجل الصوت بالظبط. فهي ضغطة واحدة بترجع على تسجيل الصوت، لو ضغطت ضغطة بتضغط على تسجيل الفيديو. تمام يا شباب، ودي كانت الميزات اللي هي الخطيرة جدا اللي موجودة في برنامج او تطبيق التليجرام. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ويا رب يعني يكونوا استفدتوا منه. في نهاية الفيديو بتاعنا طبعا بدعوكم لان انتوا تدعموني باللايك وتشترك في القناة لو اول مرة بتشوف الفيديو بتاعنا او القناة بتاعتنا. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.